من عشاق السيارات صح انت؟ من عشاق السيارات، من عشاق السيارات. ها؟ تحب طوموبيلات؟ ما عنديش، ما بصح بالك هذا من هذا المنبر بالك خديت تبعت واحد ال joueur اللي بالك كان دخلها في هذا ال vice هذا، اللي هو اللي نحييه بالمناسبة، فوزي شاوشي، اللي كان يحب بزاف، اللي وليت كيما هو، وليت je préfère زعما تكون عندي شوية un peu هذا. ما عنديش الزهر فيهم، بس قلبتهم trois fois. الله يستر يا رب. ثلاث طوموبيلات قلبتهم.